المهم السلام عليكم. شكرا بريس تطوان هي الاولى. انا سميتي عادل، 33 سنه، كنسكن في مدينة المضيق حاليا. كيفاش مشيت باش ندخل لسبته؟ مشيت نهار الخميس، كنت انا كنخدم في البلايا، كنت وجدت هكا ال matériel، المسائل باش غنخدم، وشي ناس د العائلة قالوا لي راه فاتحة سبته. فاش قالوا لي فاتحة سبته صافي، يعني جمعت ديك المسائل ديالي اللي عندي، فهمتي، يعني جمعت داك المصاريف اللي كان عندي، كانت عندي شي 500 درهم بحال هكاك، وصافي وقلعت. شديت الطاكسي خلصو ب 100 درهم، الطاكسي خلصو ب 100 درهم، باش قال لي في الاول 200 درهم. المهم بقيت معاه، قلت له راه عندي شي مصروف اللي قليل هادي باش نديباني، عطيته 100 درهم. صافي فاش وصلت لقيت الباب شدوها، وهبطت مع فين كاينين العسكر الاولين والبوليس ديال المغرب، تما هبطت في واحد لابيطه هكا، هبطت وبقيت كنجري مع البلاي، كنجري الجنب ديال الحجر، الجنب ديال الصخرة، فهمتي، يعني ماشي غير بوحدي، راه ديك الساعة راه كانوا الالاف، يعني بنادم تما كان كيتعكل، اللي كيطيح اللي كذا. المهم بقينا غاديين بحال هكاك، السياج الاول، السياج الثاني، تا وصلنا للسياج د الموت كما كنسميها انا. تما اللي صراحة الانسان بقى كيصدم على انسان، كيصدم على خوه الميت، كاين اللي كيصدم على هذا، اللي كيصدم على هذا. تما شريت كاميرا صغيرة ب 110 درهم، حيت ما صراحة ما عنديش مع العوم، ما عنديش مع العوم ديال، ما عنديش مع ديك، ما زعما ما كنزطاتش في العوم مزيان. خديت واحد الكاميرا ب 110 درهم، هذيك الكاميرا واخا خديتها بقيت شي 10 دقائق ولا ربع ساعة وانا بحال هكا كنفكر، فهمتي، بقيت 10 دقائق ولا ربع ساعة وانا كنفكر. وهي هذيك، يعني تا جا واحد خانه من اللور هو اللي زعمني الصراحة، يعني قال لي سير دخل، قلت له راه ما كنعرفش نعوم، قال لي المهم انا موراك غير سير. هو كان شاد التليفون هكا بواحد اليد، بحال كيدفعني شوية وكيزيد معايا وحاضي التليفون ديالو. صافي بقيت غادي بقيت غادي بقيت غادي تقربت، قاعد تما افارق، كنشوف شفت واحد واحد افريقي كيغرق، صراحة شفتو قدامي هكا كيغرق، ولكن راه حتى شي واحد ما يقدر يدير له شي حاجة. المهم فاش بقات شي 3 متر ولا 4 متر ونوصل للصخر، بقاو كيتعلقوا في الكاميرا، هي صغيرة فهمتي، يعني انا كون ما عتقش راسي منهم صافي تا انا راه تحت مع الغارقين، مع الضحايا تما. واحد الاخر بقى كيتعلق، كندور عنده كنقول له اصاحبي راه غادي نغرقوا بجوج، اصاحبي راه غنغرقوا بجوج. واحد اللحظة ما شعرتش حتى دفعته، يعني انا ماشي دفعته باش نغرقوا ولا، يعني غير باش نعتق راسي، فهمتي. دفعته صافي وضربت واحد 3 متر وانا نشد في الصخر. صافي تما كنحطوا رجلنا في الاراضي المحتلة في سبته. صافي هي هذيك، بقينا غاديين، لقيت واحد الاخ عنده التليفون تما، قلت له عطينا نهضر الله يحفظك. المهم عطانا، علمت الوالدة بعدا باللي راه، علمت الوالدة باللي ما كاين والو، الحمد لله الوالدة راه وصلنا بخير وعلى خير. صافي بقينا غاديين، فين غادي الله اعلم، يعني راه اصلا انا براني، يعني ماشي ولد المنطقة، ما غاديش نعرف ديك. كاين اللي الناس كيسمعوا بعدا الاحياء، كيسمعوا هادي، كيكونوا عندهم واحد الفكرة. انا كانت عندي حاجة واحدة اللي في بالي، يعني principe، يعني حومه، فهمتي، حومه شعبية خايبة، يعني كياديو، كاينين، هو انسان طوب وحجر فيما مشيتي، فهمتي، ولكن قالوا لي راه كاينين الناس تما كياديو وهادي، والحاجة اللي كنت عارف هي فيها الديور ملونين، باش فهمتي، باش نعرف كيفاش. ما بقيت غادي، بقينا غاديين حتى تجمعنا في البينزو، قريبه للسيتي، طلعه ديال السيتي. تجمعنا تما مع الافارقة، كاينين افارقه، كاينين توانسة، كاينين جزائريين، مغاربة، خلاص هما اللي كثار. وهي هذه كانت واحد القهوة تما، بقينا كنشدوا الويفي، كنهضروا مع العائلات ديالنا. النص الكبير ديال الناس مشاو لهم التليفونات، النص الكبير ديال الناس مشاو لهم التليفونات. كان باقي لي انا كنت داير جوج ديال التليفونات معايا، غلفتهم بالميوك وهادي باش ما يتقاسوش. هي هذيك، دخلنا مشينا لديك القهوة فيها الويفي، بقينا تما كنتكونيكطاو وكنهضروا مع العائلات ديالنا وهادي. تعرفت على واحد الكليكه تما، الطلعة ديال السيتي كيبغيو يمشيو الدراري للسيتي، ما ممنوع، كاين البوليس، يعني البوليس مانعينهم تما، الافارقة جالسين تما. فاش غنعرفوا باللي غنمشيو نقلبوا على ما ناكلو، والو كلشي مسدود، وإلا بغيتي تشري خصك الاورو، يعني خصك تدخل الدرهم. من المغرب وتشري بالاورو وحاجه باينة كتجي قاصحة يعني. المهم حنا ماشي مشكل، صبرنا هذيك الليلة، مشينا للحجر للصخر، بقينا صابرين هذيك الليلة، صبرنا معاهم ديك الليلة، واخا ما صراحة ما كاين لا نعاس لا والو، غير في جنب البلايا داك الصخر الكبير، يعني الانسان ما كيفاش غينعس، نعس معذب هادي. المهم بقينا معاهم تما، دازت ديك الليلة في الصخر، نعست فيها شي 5 دقائق بحال هكاك اللي نعست في ديك الليلة. صافي لا غد ليه في الصباح ما فقنا ما والو، يعني كلشي فايق، كنشوف هكا الانسان شي هاز كرتونة شي، حتى واحد ما فهم شي حاجة بعد ديك الليلة الاولى. لا غد ليه في الصباح كنتفاجئوا باللي راه يعني كلشي مشدود، الا باغي تشري خصك الاورو. وانا كان عندي الدرهم يعني ما كاينش باش نشري، وكان واحد الدري اللي كان عنده شي تقاتق هكا ديال ماشي غير شي، كانت عنده شي 3 اورو ولا اللي مصرفه، وحنا بشحال هما ب4 وكنت انا بوحدي هي 5. مشينا بقينا كندورو حتى لقينا واحد ال market حال، دخلوا شرات 3 الكوميرات، 3 الكوميرات واقيلا بشي شي والله ما عرفتش 9 الاورو ولا شي 10 الاورو، شرات 3 الكوميرات، قسمناهم ب5 بينا، قسمنا 3 الكوميرات، يعني جاتنا شي نص وشي شضيقه هكا الواحد. وهادي صافي هي هذيك، كلينا هذيك نص الكوميره، رجعنا direct عاوتاني للبلاصه، يعني guardia civil كيدورو، العسكر كيدورو، رجعنا direct عاوتاني للبلاصه. رجعنا دوزنا عاوتاني النهار تما، كنا غنطلعوا للجبل، عاود قال لك لا ما هادي. تفارقت عاوتاني مع دوك الناس، ملي تفارقت معاهم تعرفت عاوتاني على واحد 4 دراري اخرين. هي هذيك رجعنا بحالنا الليلة، النهار الثاني، النهار الاول اللي غندوزوه في سبته، رجعنا للبلاصه فين كنعسوا داك الحجر، يعني بقينا تما متكيين كنشوفوا شنو غيديروا هادي، يعني حتى شي واحد ما عارف المصير، يعني حنا جالسين ولكن المصير حتى واحد ما عارف المصير ديالو. المهم بقينا جالسين بحال هكا. الليلة الثانية صافي بنادم نعس، حتى انا نعست شي ساعتين د المكانة ولا 3، يعني ما الجوع والعياره فهمتي، يعني بنادم كيطاح KO. نعسنا المهم بحال هكا، نعسنا واحد شي ساعتين ولا 3 سوايع اللي نعست. نضنا عاوتاني شعلنا، بقينا كنشعلوا العافية بالليل باش نسخنوا. ما كاينين الدراري اللي عندهم الفوطه د كروز الروخه، يعني كانوا عطاوهم الفوطه د كروز الروخه وما صافي هما اللي كيتغطاو بهم بالليل، وهادي اللي دبر على الكرتون، اللي كندبر على شي حاجة باش يلبسها باش يتغطاو. هادي صافي الليلة الثانية نعسنا شي ساعتين ديال المكانة بحال هكاك ولا، عاوتاني خرجنا كنشقاو في الصباح فاش طلع الفجر. الليلة الثانية بعدا كانت جات واحد اللانشه، هزات شي 8 ديال الدراري من الصخر اسبانيا direct، يعني هذوك واقيلا واش كانوا مخلصين ولا شي حاجة، وكيكونوا حتى صحاب jet ski. المهم حنا شنا غير ديال اللانشه، المهم لا يسهل على كل واحد الدراري. الليلة النهار دوزنا النهار الاول، الليلة الثانية، النهار الثاني خرجنا عاوتاني كنشقاو، بقينا كنقلبوا عاوتاني شرينا شي 3 الكوميرات عاوتاني وفرقناهم عاوتاني بحال النهار اللي فات، يعني النهار يومين واكلين فيه كوميرا لواحد، صافي بقي ديك في هذيك اللحظة بقات كتخيب القضية شوية، لا وا عندك لا وا هادي رد البال هادي. المهم ال guardia civil بقاو كيحاولوا يجمعوا الدراري في شي بلاصة باش يخرجوهم، ما كيخليهمش يمشيو كيغرقوا في القناة هادي. المهم رجعنا بحالنا، بقينا كندورو يعني كيخرجوا فينا مثلا سبته ولا شي حاجة، يعني ماشي كاملين صراحة، راه ماشي كاملين، ولكن الحمد لله ما تاديناش معاهم. وفاش كنا كنخرجوا مثلا في شي سبتاوه كانوا كنهزوا مثلا شي سروال ابيض ولا شي حاجة tranquilo hermano فهمتي، يعني غير دايزين وصافي، حنايا هاربين ما كناديو ما والو. كيكونوا هازين الزراوات ودوك السيوف انت راك عارفه، يعني كنكونوا دايزين بحال هكا hermano tranquilo nada problema. المهم باش كيخليونا ندوزو صافي. في واحد الدرب واحد اللي كنخلا فينا بواحد داك المطاط وقيله داك القرطاس المطاط ولا شنو كيسميوه، كان جا فيا وحده انا وصاحبي كان جات فيه وحده في اليد ديالو. المهم هادي هربنا من ال guardia civil، رجعنا للحجر. الحجر بتنا فيه ديك الليلة الثالثة باش غيصبح السبت. في السبت صافي، في السبت بنادم بقى كيفشل صافي، بوحدو بقى كيخرج الجوع، ما كاين ما تاكل. انا كانوا صيفطوا لي صحاب الدار الفلوس، يعني هي 20 اورو عندي في الجيب باش نتقدى بها الماكلة ديال داك النهار، ولكن منين غتشري؟ ما كاينش منين غتشري الماكله. صافي بقينا كندورو انا وداك الدري، يعني بحال كدور وما عارفش، غير كدور في بلاصتك وصافي. ما بقينا كندورو كنقولوا شنو غنديرو، واش غنرجعوا للصخر نتخباو، واش هادي. ها حنا رجعنا للصخر، ما كاين لا ماكله لا والو، يعني غتموت في الصخر بالجوع، وغادي خصك عاوتاني تجيب الماء، ما كاينش الماء، واخا كنشربوا غير من الماء الرشاشات فيه بحال نسمه اللي خيا ولا شي حاجه، ولكن واخا هكاك يعني ما كاين لا ما لا والو، ما حتى الماكلة ما كايناش. واخا كنا غنتخبعوا كنا غنموتوا بالجوع. صافي قلت له عرفتي شنو غدير؟ اللهم الصحة ديالنا تبقى هي الاولى، حتى الا كانت شي حاجة اخرى مكتب لنا من هنا للقدام، يعني المهم تكون الصحة ديالنا مازال ما مادين ما والو، رجعوا عند والدينا بخير وعلى خير. كاين الناس اللي تقاس بالقرطاس، كاين الناس اللي تضرب بالسيوفه، كاين اللي مات بالقرطاس. صافي قبل ما نوصلوا للديوانه بشي ال rond-point الاول اللي قبل من الديوانه، بقاو كيصونيو علينا شي بنات ديال شي دراري كنت تلاقيت معاهم، يعني كيحاولوا يلقاو لنا الدار ولا كيحاولوا، فهمتي كيفاش، يلقاو لنا ال transport يديونا عند شي واحد ولا ساعة والو. يعني اللحظات الاخيرة بحال قلتي ديال فقدان الامال ولا شنو كيتسمى، يعني صافي كتغادر الحلم ديالك برجليك صافي، فهمتي كيفاش، وماشي لخاطرك، يعني غتموت لا بقيتي غتموت. وما كاينش شي واحد، واخا كنا كنسعاو مثلا شي واحد كنقولوا له عطينا الخبز ناكلو ولا شي حاجه، والو، ما كاين والو. صافي خرجنا بحالنا من الديوان. اذا شنو دخلنا المعاملات سبتاوه؟ معاملات سبتاوه، الصراحة انا كنت باغي حاجة وحده، يعني ما قدروش يعاونوا الناس ما ياديوهمش. ما قدرتيش تعطي لشي واحد، هما ماشي كلشي، حنا ما كنعموش حيت التعميم لغة الجهلاء، ولكن ما قدرتيش تعاون واحد الحراقه، فهمتي، جايين ضاربين 60 كيلومتر 70 كيلومتر على رجليهم وداخلين بالعوم وهذه، ما قدرتيش تعاونهم ما تاديهمش ما تضربهمش. يعني راه الناس كانوا كيسعاو وقليل اللي كيعاون، كتسعى لشي واحد كيسد عليك الباب، هو كتسعى ماشي كتسرق، كتسعاه وكيسد عليك الباب. الصراحة في الحقيقة حنا في البلاصة فاش كنا في الصخر كانوا معنا البنات، كانوا كيباتوا البنات ولكن ما كيأديهم حتى واحد. حنا كنا كنهضر على البلاصة اللي كنت فيها في الصخر وجنب البلايا في الرمله، يعني كنشوف البنات ناعسين ما كيأديهم حتى شي واحد. داكشي واقيلا غالبا غيكون في برينسيبي ولا غيكون في الغابة الفوق، يعني في الغابة ما كاينش اللي غيشوفك، ما كاينش اللي غيعقل عليك، ما كاينش، فهمت كيفاش. حنا كنا يعني باينين، حنا كانوا حدانا البوليس، مرة مرة كيدوزو guardia civil، يعني البنات كانوا tranquilles تما، ما كانش اللي اداهم، ما كان حتى شي حاجه. اذا تعاودت الكره واش تعاود تمشي؟ بهذه الطريقة ما غاديش نعاودها. في حاله وحده، الا كان مثلا شي واحد تما seguro عنده الدار مثلا غيستقبلني، شي واحد من العائله، ما كنهضرش معاه كاع شويه، شي واحد من العائلة عنده الدار وتكون عنده الطوموبيل، يعني باش غتوصل غير باش ما تكرفش، واخا تعرف يعني ضروري غتدبر عليه وهادي وهادي، ولكن الا ما كانش واحد عنده الدار seguro وعنده الطوموبيل اللي غيجي لعندك وغيهزك، ما غاديش نعاودها، خصوصا بداك الشيء اللي شافت هادي. دابا شنو وقع؟ شوف، يعني انسان من الاحسن مثلا، يعني هادشي هذا راه اللي عاود راه عاشوا الناس، راه غتلقى الناس في اوروبا عاشوا منه شهور واعوام. علاش؟ حيت هذيك راه البلد الغربه، وانا كنقول لك المغاربة ما كيعقلوش على بعضياتهم، ما بالك واحد ما كيعرفكش، هو انت مسلم، هو يعني ماشي كلشي بطبيعة الحال، ولكن راه الاغلبية هكا، يعني ما عندك لا اوراق لا صنعه لا والو، ما كاينش شي واحد اللي غتخبى عنده اللي غتسكن عنده، يعني راه 1,000,000% غتقاسي غتعاني، هذه راه حاجة طبيعيه. يعني لا في اوروبا ولا في سبته، مازال مثلا سبته فيها كاين واحد الفئة المغاربة كيحنوا في الدراري وهذه. يعني الخلاصة يعني تعاودت مثلا بحال هاد الهجمة هادي، يعني انا شخصيا بالتجربة اللي دوزت كنصح اي واحد، يعني شفتي شي هجمه، شفتي قالوا لك الناس راه 15 شهر 19 شهر كذا في الشهر، قول له سير اخويا توكل على الله وسير. علاش؟ حيت هذاك الشيء اللي شفت صراحة انا شفت بنادم كيموت، انا زهقت من الموت وشفت الموت قدامي، وما هذا الشيء هذا اللي دوزته ما غنعاودوش. الا كانت المشيه seguro بالوراق، كانت بالزواج، فهمتي، انسان باقي صغير راه يتعلم غير اللغة يقدر يدبر، فهمتي، راه كاينين بزاف ديال الطرق، غير الانسان كيقلب على السهلة، والسهله ديما كتكون صعيبة. هادشي اللي كاين، ولا كانت شي حاجة اخرى؟ شنو النصيحة اللي تعطي الشباب، اخر نصيحة كان اي مغربي شاف الفيديو ديالك؟ النصيحة اللي غادي نعطي لاي مغربي شاف الفيديو و الا كنتي اخي كتشوف هاد الفيديو هذا وكتشوفني انا، راه الصراحة يعني ماشي غير انا، راه بزاف ديال الناس شافوا الموت. يعني انا كنهضر على هاد الطريقة هذه اللي مشات بها هاد الهجمة. يعني الا كنتي اخويا ديالي كتاكل ما فاقدش الامل، يعني ما حد باقي عند انسان عنده الصحة ديالو، بلا ما تغامر، بلا ما تريسكي براسك. يعني خليك في الدار حدا والديك بعدا، على الاقل كيعرفوا شنو كاين، كيعرفوك راك حداهم، فهمتي؟ كتاكل، كتشرب، كتنعس، فهمتي؟ النصيحة هي الا كانت شي طريقه مضمونه، قرايه، contrat اللي غتمشي معزز مكرم، اللي حقاش غتمشي عند واحد الناس بحال غتخلق من جديد. كان هادشي هذا توكل على الله، ما كانش بقى خايد في داركم. راه كيف ما كان الحال راه المغرب زوين، راه من واحد الناحية راه المغرب ديالنا راه زوين. كن دائما على اطلاع بآخر الأخبار والتطورات عبر جريدة بريس تطوان.